بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اجتبى، وبعد. صلاة المفضول بالفاضل جائزة شرعا، ودليلها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما تفضلت وذكرت قدم أبا بكر إماما وهو لا يزال على قيد الحياة عليه الصلاة والسلام. بل إن أم المؤمنين عائشة رضي الله تبارك وتعالى عنها وأرضاها يعني قصت علينا مشهدا ينبغي أن يقف أمامه كل مسلم وقفة يعني عبرة وعظة ودرس عظيم جدا ينبغي ألا يفارق أذهاننا في هذه الحياة الدنيا. تقول رضي الله تعالى عنها وأرضاها: فتح رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بابا بينه وبين الناس، أو كشف سترة، يعني إما أنه كشف ستار معين بينه وبين أصحابه هم يصلون في مسجده، أو فتح بابا عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم. قالت رضي الله تبارك وتعالى عنها: فحمد الله تعالى على ما رأى من حسن هيئتهم، على ما رأى من حسن هيئتهم، ورجاء أن يخلفه الله فيهم بالذي رآهم، يعني أن يأتي من بعدهم من أبناء هؤلاء الصحابة، أحفاد هؤلاء الصحابة إلى يومنا هذا، بل إلى قيام الساعة، من يقتدي بهم ومن يكون على شاكلتهم. تقول عائشة رضي الله عنها في رواية أخرى: فتبسم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لما رأى من هيئتهم في صلاتهم أو حسن صلاتهم. تقول: وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أحسن هيئة منه تلك الساعة. صلى الله عليه وسلم. طوال حياتها مع النبي عليه الصلاة والسلام لم تره عليه الصلاة والسلام على هذا النحو من السعادة والفرحة، رضاها عن أمته صلى الله عليه وآله وسلم. هنا نتساءل: لماذا كانت فرحته عليه الصلاة والسلام؟ لماذا كانت سعادته ساعتها؟ لماذا هذه البسمة ارتسمت على شفتي وعلى وجه النبي عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وآله وسلم؟ أتدري لماذا أخي الحبيب؟ لأنه لما رأى عليه الصلاة والسلام تآلف قلوب أصحابه، لما رأى وحدة صفهم، لما رأى سلامة صلاتهم وعبادتهم، لما رأى أبا بكر إماما لهم، لما رأى أبا بكر إماما لهم، اطمأن رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذه الأمة عليه الصلاة والسلام، وهو الذي لطالما قام في الليل والليل ظلام والناس نيام، ورسولنا عليه الصلاة والسلام يناجي ربه الرحيم الرحمن عز وجل يقول: يا رب أمتي أمتي، يا رب أمتي أمتي. ولم يهدأ صلى الله عليه وسلم ويطمئن على أمته حتى جاءه الجواب من رب الأرباب عز وجل: إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان حريص جدا على هذه الأمة، وحريص جدا على وحدة هذه الأمة وعلى تآلف هذه الأمة. فإذا كان الأمر في أيامنا على غير النحو الذي أراده رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلنفتش في أنفسنا ولندرك أمتنا وأنفسنا قبل فوات الأوان. لأنه أنا دائما حينما أتذكر هذا المشهد أقول في نفسي: ماذا لو كشف الستار؟ لا حول ولا قوة. ماذا لو كشف الستار الآن ورأى رسول الله صلى الله عليه وسلم واطلع على أحوال أمته وأبناء ملته وأصحاب دعوته، ماذا سيكون موقفه عليه الصلاة والسلام؟ هل سيكون ساعتها سعيدا؟ هل سيكون مبتسما صلى الله عليه وسلم؟ أم أنه يتحسر ويبكي خوفا على هذه الأمة وحزنا على واقعها الأليم المرير؟ هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر أيامه أو في آخر ساعاته في هذه الحياة الدنيا. نعم، جعل أبا بكر إماما للمسلمين، وقال قولته الصريحة: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. وأم المؤمنين عائشة رضي الله عنها تريد أن تصرف أباها عن هذا الأمر حتى لا يتشائم الناس منه. من ذا الذي يحل مكان وحتى لا يتشائم الناس من أبيها. يصلي إماما ورسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال على قيد الحياة. فأم المؤمنين عائشة تريد أن تصرف أبا بكر عن الأمر، لكن النبي عليه الصلاة والسلام كلما أفاق كلما كرر: مروا أبا بكر بالصلاة. رسالة إلى كل من يتهم أبا بكر أنه تعدى أو أنه قفز أو أنه استولى على خلافة المسلمين: إن الذي ولاه الخلافة ولو بطريق التلميح أو طريق غير مباشر هو رسول الله عليه الصلاة والسلام. أبو بكر رضي الله عنه صلى بالناس، ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم لما أفاق صلى الله عليه وسلم من مرضه شيئا ما، خرج عليه الصلاة والسلام وصلى بالناس صلى الله عليه وسلم،
وأبو بكر يبلغ عنه. لكن في البداية كان يعتبر الإمام الأصلي للصلاة هو أبو بكر رضي الله تعالى عنه. هل تصح؟ نعم تصح صلاة المفضول بالفاضل. نعم. كما صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في فتح مكة نعم. خلف عبد الرحمن بن عوف، وهذا أيضا ثابت ولا يعرفه إلا يعني القليل من الناس، لكن هذا ثابت. صحيح. نعم. في آخر الزمان سينزل عيسى ابن مريم المسيح عليه السلام. نعم. لأنه حي في السماء. نعم. سينزل ثم يصلي مأموما خلف من؟ المهدي محمد، خلف مهدي الأمة. نعم. محمد بن عبد الله المهدي. نعم. مهدي أمة الإسلام والمسلمين. نعم. لو أننا أردنا أن نقول من الفاضل ومن المفضول هنا، عيسى عليه الصلاة والسلام لا شك أفضل من طبعا المهدي. نعم. والمهدي هو المفضول. نعم. وعلى الرغم من ذلك صلى إماما بمن؟ به يعني. صلى إماما بعيسى عليه السلام. نعم. حتى إني يعني أذكر قول من يقول بأن عيسى جمع بين النبوة والصحبة. نعم. يعني أنه يعتبر صحابي. نعم. بل بعضهم قال إن عيسى هو آخر من مات من أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام، لأنه نعم. طبعا في آخر الزمان سينزل حيا ثم نعم. يموت بعدها. نعم. ويدفن بعدها في الأرض يعني. نعم. ولذلك كان التاج السبكي يقول: من باتفاق الخلق أفضل من خير الصحابي أبي بكر وعمر ومن علي ومن عثمان ومن فتى من أمة المصطفى المختار من مضر. فرد عليه العلامة أبو عبد الله محمد الطالب، يعني كان العلماء أنت عارف لهم لطائف في الرد. نعم. على بعضهم. نعم. يعني نعم. قال: ذاك ابن مريم روح الله حيث رأى نبينا المصطفى في أحسن الصور فوق السماوات ليلا عندما اجتمع كذاك عند ضراب البيت والحجر. هذا كلام إن دل فإنما يدل على إيه؟ نعم. على إنهم أيضا، لكن طبعا أهل العلم يقولون هذا ليس مقارنة يعني. نعم. يعني لا نستطيع أن نقول هذا مقارنة يعني. نعم. بين عيسى وبين الصحابة. فعيسى نبي ورسول. نعم. وهو من أولي العزم الرسل، ولكن هي من باب الإيه؟ نعم. المجاراة اللطيفة بين أهل العلم في هذه القضية. نعم. فضلت الدكتور أيضا يعني هل الصحابة رضي الله تعالى عنهم لما لم يصدقوا وفاة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم هل يعد هذا تكذيبا؟ حتى عمر يعني رضي الله عنه لما قال يعني: من زعم أن محمدا قد مات لا أقتلنه بسيفي هذا، يعني هل يعد هذا تكذيب؟ هذا ليس تكذيبا، هذا من شدة الحزن. نعم. على فراقهم لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لأن أعظم مصيبة ابتليت بها أمة الإسلام وإلى قيام الساعة هي فراق النبي عليه الصلاة والسلام. نعم. هي فراق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك عمر بن الخطاب قالها من شدة حزنه على النبي عليه الصلاة والسلام، ليس جزعا كما يظن البعض، وليس تسخطا على قضاء الله وقدره، ولكن عمر رضي الله تبارك وتعالى عنه هو بالفعل ظن ذلك ساعتها، نسي كل شيء، نسي وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، ولم يتذكرها إلا لما قرأها أبو بكر الصديق. إن بعض أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام يعني كادت عقولهم أن تطيش. إن أحدهم يعني أحد أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم من شدة حزنه ومرارة نفسه على فراق حبيب قلبه محمد عليه الصلاة والسلام قال: وددت أني مت قبله إنا نخشى أن نفتتن بعده. يعني حتى الحزن لم يقتصر على حزن فراقه عليه الصلاة والسلام. نعم. يعني كنبي أو كشخص فقط، لا. نعم. بل إن الحزن أيضا تعدى ذلك بكثير إلى الخشية من الفتنة في الدين بعد موت رسول الله عليه الصلاة والسلام. نعم. تعرف يا دكتور، يعني سبحان الله القدير، يعني إذا رأيت يعني طفلا صغيرا في السن قيل له: فقدت أباك، انظر كم تكون مشاعر هذا الطفل المريرة جدا ساعتها. فكيف إذا جاءوا إليه في نفس اليوم وقالوا: فقدت أمك أيضا؟ فكيف إذا جاءوا في نفس الساعة وقال له: فقدت عائلتك كلها؟ كيف يكون شعور هذا الطفل ساعتها؟ نعم. أو هذا الإنسان ساعتها؟ كيف الصحابة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ كيف رسول الله صلى الله عليه وسلم هو بالنسبة لهم كل شيء. نعم. كل شيء. وكلنا يعلم كم تحدث الصحابة في مثل ذلك. نعم. حينما قال أحدهم يعني ما معنى كلامه؟ أنهم كانوا مع النبي عليه الصلاة والسلام فإذا فارقوا رسول الله أنكروا قلوبهم. نعم. لأنهم يخشون من الدنيا وفتنها وهجومها عليهم، يخشون من ضعف تصاب به الأمة بعد موت النبي عليه الصلاة والسلام. لكن يعني أنا أقول الموقف كان صعب جدا، وعمر بشر، وأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بشر،
والذي جعل عمر يقف يعني موقفا في ظاهره ضعيف لكن في باطنه كان قوة، كما جاء في البخاري من قول عائشة رضي الله تعالى عنها قالت إن كلام عمر أرهب المنافقين في المدينة. كلام عمر نعم. وهو يهدد الناس وكلامه يوحي أنه مش يعني غير مصدق أن الرسول مات صلى الله عليه وسلم، لكن كلام عمر أرهب المنافقين فين؟ في المدينة. أرهب قلوب المنافقين في المدينة كما جاء في البخاري، لأنهم كانوا لما وصلهم الخبر إن محمدا قد مات صلى الله فبدأوا يجهزوا ويعدوا العدة سريعا جدا للانقلاب نعم. على المدينة نعم. والسيطرة عليها. فلما بلغهم كلام عمر، وعمر عندهم ايه؟ نعم. عمر معروف بصدقه، نعم. معروف بأمانته في النقل يعني عمر. فقالوا لا، طالما الفاروق، طالما عمر قال مقولته هذه إذن ايه؟ نعم. طالما انه قال مقولته سيفعل هذا. انتظروا. نعم. فلعل محمدا لم يمت فعلا كما قال عمر. نعم. فهذه الفترة الزمنية التي انتظر فيها المنافقون في المدينة حتى يتبين لهم الأمر، كانت تمت البيعة، كانت تمت ايه؟ بيعة أبي بكر الصديق في ثقيفة بني ساعدة، ويعني تم الأمر للأمة بفضل من الله سبحانه وتعالى. نعم. فضلت الدكتور، أصح ما ورد في غسل وتكفين النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم؟ تغسيل الرسول عليه الصلاة والسلام يعني ورد فيها روايات كثيرة جدا، ومنها الخبر الذي رواه ابن إسحاق في السيرة النبوية، لكن الخلاصة في مشهد تغسيل الرسول عليه السلام وما ثبت يعني في ذلك المشهد هو أن مجموعة من أصحابه عليه الصلاة والسلام قاموا على تغسيله صلى الله عليه وآله وسلم، منهم علي بن أبي طالب، العباس بن عبد المطلب عم النبي عليه الصلاة والسلام، الفضل نعم. ابن العباس، قثم ابن العباس، كلهم أقارب النبي نعم، محمد أسامة ابن زيد، نعم، حب النبي، شقران مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. هؤلاء هم الذين قاموا على تغسيل رسول الله عليه الصلاة والسلام. العباس والفضل وقثم يقلبون النبي عليه الصلاة والسلام يمنة ويسرى، وأسامة وشقران يصبان الماء فوق رسول الله عليه الصلاة والسلام. وعلي رضي الله عنه يقول بأبي أنت وأمي يا رسول الله ما أطيبك حيا وميتا، ما أطيبك حيا وميتا. بل إن عليا رضي الله تعالى عنه يقول لم يرى من رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء مما يرى من الميت. يعني أي إنسان ينام على خشبة الغسل وخشبة الموت ربما تظهر منه بعض أمور، ربما تخرج منه بعض روائح أو غير ذلك، لكن الطيب المطيب عليه الصلاة والسلام كان في أبهى زينة وأبهى حلة وأجمل صورة صلى الله عليه وسلم حيا وميتا. ولذا لا عجب ولا غرابة أن يقول له الصديق أبو بكر رضي الله عنه وهو يودعه الوداع الأخير وينظر إليه النظرة الأخيرة يقول طبت حيا، يقول طبت حيا وميتا يا رسول الله، طبت حيا وميتا يا رسول الله. يعني كان مشهد يعني يحرك الجبال ويزلزل القلوب، مشهد وفاة وموت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. يعني ولذا يقول القائل يا رسول الله أتسأل عن أعمارنا؟ أنت عمرنا وأنت لنا التاريخ وأنت المحرر، تذوب شخوص الناس في كل لحظة وفي كل يوم، أنت في القلب تكبر. هذه مكانة النبي عليه الصلاة والسلام في نفوس الأمة صلى الله عليه وسلم. اختلف أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يومها في قضية هل يجرد رسول الله صلى الله عليه وسلم من ثيابه أم يغسلوه في ثيابه عليه الصلاة والسلام. فطبعا هنا يعني خلاف بين الصحابة، خلاف فقهي بين الصحابة في هذه القضية. هل رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل أي شخص من أبناء الأمة يعرى من ثيابه وتوضع عليه سترة على عورته ويغسل عليه الصلاة والسلام كما يغسل الناس؟ فألقى الله تبارك وتعالى عليهم النوم في تلك اللحظة وتلك الساعة، ألقى الله تعالى عليهم النوم. والحديث بطوله حديث صححه الحاكم على شرط مسلم وغيره من أهل العلم. فلما نام أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام سمعوا كأن يعني مكلما يكلمهم من جهة البيت، يعني من جهة الباب، وهو يقول أن غسلوا أو اغسلوا رسول الله إيه؟ رسول الله في ثيابه ولا تعروه. وغسل النبي عليه الصلاة والسلام في ثيابه صلى الله عليه وآله وسلم، ثم كفنه الصحابة في أثواب ثلاثة على هديه وسنته عليه الصلاة والسلام. ثم جاء وقت الدفن فاختلف الصحابة فيما بينهم مرة أخرى أين يدفن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أين يدفن حبيب قلوبهم؟ أين يدفن قرة عيونهم؟ محمد عليه الصلاة والسلام. صلى الله عليه. وهنا أيضا يعني برز الصديق أبو بكر رضي الله تبارك وتعالى عنه وأرضاه، هو بالفعل رجل كل المواقف الصعبة. نعم. أبو بكر الصديق رضي الله عنه وقف ليقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما قبض نبي إلا دفن حيث قبض. نعم. ما قبض نبي إلا دفن حيث قبض. نعم. ولذلك يعني أزاحوا سريرة عائشة رضي الله عنها وحفروا في حجرة عائشة ودفن رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا المكان. صلى الله عليه وسلم. بعض الناس طبعا بعض الروايات الموجودة في كتب السير التي تتحدث عن دخول جبريل عليه السلام ودخول الملائكة وكلام جبريل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى آخر هذه الروايات. طبعا هذه الروايات كثيرة جدا في كتب السير، لكن لم يثبت منها شيء في الصحيح على أصوله يعني. وربما الرواية الوحيدة التي تكلم فيها العلماء كلاما مقبولا بعض الشيء هي تسليم الملائكة، كل الملائكة، جبرائيل وميكائيل وغيره من الملائكة عليه الصلاة والسلام. لما هذه الرواية رواها الحاكم وفيها عبد الملك بن عبد الرحمن وهو مجهول الإسناد. أما باقي رواة الحديث فهم ثقات كما قال الأئمة والعلماء. أما حديث جبريل بطوله المشهور جدا، ودخل وتكلم مع النبي وقال له كلام هذا كله كلام لم يثبت عنه صلى الله عليه وآله وسلم. بارك الله فيكم فضيلة الدكتور. لعل فضلتك تذكر في نهاية هذه الحلقات لا يصح إلا الصحيح، تذكر المشاهدين الكرام ببعض المراجع التي يعني تمس القلوب والتي يستطيعون أن يعني يدرسوا السيرة دراسة نقية صافية من تلك الأغاليط وتلك الكلمات التي تثار حولها من شبهات وغيره. هو طبعا أنا أذكر أن احنا في الحلقة الأولى يمكن تحدثنا عن بعض المراجع وأعيد وأكررها مرة أخرى. يعني علينا أن نتبع الكتب الصحيحة في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، لأن سيرته عليه الصلاة والسلام منهج حياة بالنسبة لنا. يعني هي منهج نسير عليه، فيجب أن نستقي منها الصحيح وليس المكذوب أو الموضوع أو الضعيف أو غير ذلك. فلنرجع إلى بعض الكتب، ومنها كتاب السيرة النبوية الصحيحة للدكتور أكرم ضياء العمري، ومنها أيضا بعض الكتب السيرة النبوية لابن هشام إن كانت بتحقيق يعني تحقيق وتدقيق طيب. هذه كلها كتب وغيرها كثير من الكتب المحققة الطيبة التي نستطيع من خلالها أن ندرس سيرة محمد عليه الصلاة والسلام سيرة دراسة وافية بفضل من الله عز وجل. بارك الله فيكم فضيلة الشيخ الدكتور السيد البشبيشي.